السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا بأفضل حال. في هذا الفيديو بشارك معاكم أفضل الإكستنشنز والبلجنز أو ما يطلق عليها بملحقات أو إضافات تهم المصممين لبرنامج الأدوبي فوتوشوب خصوصا، وفي منها ما يعمل مع باقي برامج الأدوبي وبكلمك عنها بالتفصيل خلال الفيديو. تتميز هذه الإضافات إنها مجانية بالكامل وسهلة التنزيل والاستخدام، أما بالنسبة لوظائفها فلها فوائد مختلفة، في منها للصور وفي منها للأيقونات والظل والألوان وغيرها. خلوني ما أطول عليكم في المقدمة أكثر من كذا ونبدأ مع أول ملحق. أول تطبيق معانا اسمه PureRef، وفائدته بكل بساطة إنك تقدر تحط عليه كل reference images بمكان واحد، وهو تطبيق أو برنامج مستقل عن الفوتوشوب. ليش ذكرته كأول تطبيق في هذا الفيديو؟ لأنه في الفوتوشوب طول ما أنت بتشتغل لو تبغى تحط أي صورة حوالينك وأنت بتشتغل ما تقدر، يعني مجرد إن الصورة تطلع من الارت بورد ما راح تقدر تشوفها. وهو بيختلف عن برنامج الإلستريتر، يعني وأنت بتشتغل في الإلستريتر لو حطيت أي صورة برا الارت بورد عادي تقدر تشوفها وتقدر تحط الصور حوالينك. لو رجعنا للفوتوشوب علشان نستفيد بس من هذا التطبيق، روح الإديت ومن البريفرنسز روح للتولز، وفي هنا هذا الاختيار اوفر سكرول حط عليه صح واضغط على اوكي. هو هذا التطبيق بكل بساطة ما في أي شيء. لو جينا مثلا حطينا كنترول في علشان نسوي بيست للصورة اللي احنا سوينا لها كوبي، بس نشتغل في الماوس نسوي سكرول علشان نصغر أو نكبر، فنجي مثلا نحط هذه الصورة. لو نبغى نسمي هذه الصورة ممكن نضغط على كنترول ان ونحط اسم لهذه الصورة اللي نبغاها، يعني الاسم اللي انت تبغاه، ومن هنا تقدر تتحكم في اعدادات هذا الاسم ونضغط على اوكي. فهنا ممكن نسمي الصور بهذه الطريقة. فبيكون التعامل مع الصور جدا سهل طول ما انت بتشتغل. لو تبحث في الانترنت عن صورة معينة، ممكن لو عجبتك هذه الصورة تستفيد من اللايت شوت جوجل كروم اكستنشن وتصور مثلا هذه الصورة، وعجبك مثلا الماتيريال فتحدد على الباب مجرد اللي تبغاه، او تحط عليه سهم بحيث انك تحدد عليه. كل اللي عليك تسوي كنترول سي عشان تسوي كوبي للصورة اللي انت صورتها، وتروح هنا وتحط كنترول في تحطها بالمكان المناسب. اتكلمنا عن الفري جوجل كروم اكستنشنز فيديو منفصل حطيته لك في وصف الفيديو والآن ظاهر لك على الشاشة، وأيضا حطيت بوست في انستغرام مفصل عن كل الفري جوجل كروم اكستنشنز اللي تهم المصممين. وفي الانستغرام بنزل من فترة لفترة ديزاين تاب ومصادر مجانية وفيديوهات قصيرة وإشعار لما ينزل فيديو جديد، وهذا حسابي على الشاشة لو تحب تتابعني هناك. ولو حبيت تغير خلفية هذا البرنامج ممكن تضغط الالت 2 أو 3 علشان يكون شفاف أو أبيض. الت 1 و 2 و 3 يغير لك الألوان. علشان نستفيد منه في الفوتوشوب طول ما احنا بنشتغل ما نبغاه يختفي من عندنا، نبغاه دائما يكون على التوب. فكل اللي عليك تسويه انك تضغط على الماوس رايت كليك وبعدها تنزل للمود وتختار always on top، والاختصار لها كنترول وشفت و A، فدائما بيكون على التوب. يعني حتى لو رحنا ونشتغل على الفوتوشوب عادي بيكون في التوب، فبكذا نقدر نستفيد منه. لكن لو كان بيختفي ما راح تستفيد منه بنفس الكفاءة. حطيت لك في وصف الفيديو رابط يشرح لك عن هذا التطبيق أكثر باللغة الإنجليزية، بس لو تحب تشوفه باللغة العربية اكتب لي في التعليقات وراح أسوي له فيديو مخصص. آخر معلومة حابة أكد عليها إنه هذا البرنامج مجاني بالكامل. حطيت لك في الوصف الرابط، لو دخلت عليه علشان تبغى تنزله بتروح للداونلود. أنا حطيت لك بالضبط اللينك اللي بيدخلك على هذه الصفحة مباشرة. أول شيء بس تختار النوع جهازك هل هو ويندوز أو ماك السيستم، بعدها بتشوف هنا الأماونت 10/5، بس هنا من الكستم أماونت أنت حط 0 وبعدها اضغط على داونلود. أما بالنسبة لأول إكستنشن حابة أشاركها معاكم اليوم اسمها ستوك سولو، وهي إكستنشن مخصصة للصور. تقدر تستخدمها مع الفوتوشوب وباقي برامج الأدوبي مثل الإلستريتر والإنديزاين، وطبعا هي مجانية بالكامل. لما تنزلها روح من عند قائمة ويندوز وبعدها من إكستنشن واضغط عليها. هذه هي الإكستنشن. وظيفتها الأساسية إنها بتبحث لك في الصور في مجموعة من المواقع. لو رحنا للسيتنجز هذه المواقع اللي تبحث فيها، وميزة هذه المواقع إن الصور اللي فيها ما لها حقوق، يعني لو تستخدمها بأعمال تجارية ما راح يكون عليك أي مشكلة. فممكن إذا أنت
انت بتبحث، سواء انت بتشتغل على مود بورد او بتسوي رندرينج، تبحث عن اي صورة تبغاها. مثلا حتى لو تبحث عن شيء للفود تكتب فود وراح يطلع لك مجموعة من الصور، فتختار الصورة اللي تبغاها وتضغط على بليس. طبعا وانت ضاغط عليها بتشوف هي من اي موقع واسم المصور او الكرييتر لهذا الصورة والدايمنشن لها، بس تضغط على بليس وبتنزل لك مباشرة هنا بلاير منفصلة وتشتغل عليها. لو حبينا مثلا نغير هذا الوود اللي موجود بهذه الصورة، نكتب على وود ونشوف الصورة المناسبة. لما تلقى الصورة اللي انت تبغاها بس اختار على بليس، بتنزل فلاير لوحدها. ممكن نسكر هذه عشان نشوف بصورة اوضح، نصغرها للحجم المناسب. بعدها ممكن نسوي روتيت لو نبغاها تكون الدايركشن للاتجاه الثاني، تحطها كذا. بعدها ممكن نضغط على الطرف مثلا من هنا ونضغط على سكيو ونسحبها للأطراف بهذه الطريقة. فبكذا غيرنا الوود اللي موجود في الصورة. ولو مثلا حبينا نحط على هذا الوول كونكريت تكستشر، ممكن نرجع للإكستنشن ونبحث عن كونكريت، ونختار الصورة اللي نبغاها. مثلا هذه الصورة نضغط على بليس، نصغر الصورة للمكان المناسب. مثلا لو نبغى نحطها هنا، نسكر الصورة بس عشان نشوف ونرجع للصورة الأصلية، نضغط على W عشان نحدد هذا المكان. بعدين نضغط على الماركي تول عشان نزود على التحديد، بس M على الكيبورد. نرجع للصورة الأساسية. بعدها علشان نعكس التحديد ونحذف الباقي، نضغط في الكيبورد كنترول وشفت وآي. بعدها نضغط على ديليت بس نتأكد اننا على اللاير حقة التكستشر، وبكذا نكون حطينا الكونكريت تكستشر بسهولة جدا. ميزة هذا الاكستنشن انها توفر علينا الوقت والجهد، بدل ما نطلع من الفوتوشوب ونبحث في الانترنت نبحث عن الصور ونسوي لها بليس بكل سهولة وسرعة. أما ثاني اكستنشن اسمها ايكونز 8، ومن اسمها بتنزل منها ايكونز مجانية، بتشتغل مع برنامج الفوتوشوب وبرنامج الإليستريتر. بعد ما تنزلها راح لقائمة ويندوز ومن اكستنشن اضغط عليها. لو جاتك أي مكان كذا برا اضغط عليها واسحبها للمكان اللي تبغاه. من هنا لو ضغطت عليها بيكون عندك هنا السيرش بار وتبحث عن الشيء اللي تدوره. يعني لو انت بتصمم CV وتبحث عن ايكون الفون، تقدر تبحث عنه بهذه الطريقة. من هنا في مجموعة من الفلترز، يعني هنا مثلا تختار إذا تبغاها مثلا لون أو color أو مثلا إنها داخل كلاود، فتضغط عليها وتنزل الآيكون اللي تبغاها، وممكن تكبرها وتحطها بالمكان اللي تبغاه. لو تبغى تحط مثلا للإنستغرام، تبحث عن الإنستغرام وتضغط على السيرش. لو تبغاها مثلا بألوان تضغط على color، ومن هنا تختار المقاس. هذه المقاسات الكبيرة ممكن يكون لها اشتراك بمقابل مادي. ومن هنا الفورمات، إما PNG أو أي فورمات ثانية تبغاها. بعد ما تختار الآيكون بس اضغط عليها بينزل لك، بتنزل مباشرة. بعدها ممكن تكبرها أو تصغرها وتحطها بالمكان المناسب. وبكذا تقدر تستخدم هذه الايكونز بكل سهولة، سواء كنت بتشتغل على الفوتوشوب او بتشتغل على الإليستريتر. فبهذا الاكستنشن وبالاكستنشن اللي قبلها اللي هي ستوك سولو تقدر تنزل ايكونز وصور بسهولة مباشرة من برنامج الفوتوشوب. اما ثالث اكستنشن اسمها ريل لوك لونج شادو بانل. اسمها شوي طويل بس هي باختصار تتيح لك الفرصة انك تضيف لاير الشادو لأي اوبجكت عندك او عنصر، سواء تكست أو أي شيء عندك، تقدر من خلالها تضيف شادو ويكون بطريقة واقعية من خلال لوحة تحكم بسيطة وسهلة الاستخدام. نوصل لها من نفس المكان من ويندوز، وبعدها اضغط اكستنشن، ومن اكستنشن نروح لها هي هذه. لو ما تضغط عليها بيكون عندك هذه القائمة. لو حددنا مثلا على هذا التكست واخترناها، من هنا عندنا مجموعة من الاختيارات. من هنا تشوف مكان الظل، هنا كأنه الأنجل ممكن تتحكم من هنا أو تتحكم من هنا. بعدها هنا طوله ممكن تقلل أو تزود عن كذا. ومن هنا لو تبغى تغير اللون تقدر تدخل الكود للون. من هنا عدد الستبس ممكن نخليها 40 أو أقل أو أكثر. من هنا الدنسيتي، من هنا مثلا البلر ممكن نقلل. هنا النويز. بعدها هنا ممكن البلند اوبشن تبغى ملتبلاي أو نورمال. لما تخلص تحدد على هذه الاختيارات تضغط على كلمة كاست شادو. طبعا هذه الاكستنشن ممكن تجرب كذا اختيار لما توصل للنتيجة اللي انت تبغاها.
وهذه النتيجة بعد ما ضغطت على كاست شادو. العيب الوحيد بهذا الاكستنشن انه بعد ما تضغط على كاست شادو بياخذ وقت على بال ما يوصلك للنتيجة. ممكن من هنا نقدر نقلل الاوباسيتي للشادو، نحدد عليه ونقلل الاوباسيتي، بس يحتاج زي ما قلت لك انه ندرب على هذه التري. لو رحنا مثلا سكرنا هذه التو لايرز وحبينا نضيف لها شادو، نحدد عليها، بعدها نروح للاكستنشن ونغير مثلا هذه الاختيارات. وممكن نغير من هنا البلندنج مود، نخليه ملتبلاي، وبعدها نضغط على كلمة كاست شادو. وهذه نتيجة الإعدادات اللي دخلناها. بعدها ممكن نغير مكان هذا الشادو بأننا نجي ونضغط على الأطراف وننزلها على تحت بهذه الطريقة، بحيث أنها تكون كأنها على الأرض بالاتجاه اللي احنا نبغاه. وممكن نقلل الأوباسيتي، بعدها ممكن نحدد عليها ونقلل الأوباسيتي. وهذا باختصار الفائدة من هذا الاكستنشن. أما الاكستنشن هذه مخصصة للألوان، اسمها أدوبي كولر ثيم، وتنزل تقريبا مباشرة مع الفوتوشوب من فيرجن أو إصدار 2016 أو 2017. لو تحب توصل لها من نفس المكان من ويندوز، ونروح الاكستنشن ونختارها من هنا. من هنا عندنا 3 قوائم. الأول كرييت وإكسبلور وماي ثيم. من كرييت لما نغير من هذه الويل بتتغير معانا الألوان مباشرة ويجيب لنا ألوان متناسقة مع بعض. ومن هنا نقدر نغير درجات الألوان وبيجيب لنا ألوان زي ما قلت لكم متناسقة. ومن هنا نقدر نتحكم بالويل أو نتحكم بالسلايدر. ومن هنا في درجات الألوان ونغيرها وتتغير معانا مباشرة. بعدها نقدر نسوي لها سيف ونقدر نضيفها للسواتشز أو للفيفوريت. بعدها من قائمة إكسبلور، ومن قائمة إكسبلور نقدر من هنا نبحث عن أي ثيم ندور عليه. ومن هذه القوائم نقدر نسوي فلتر. هنا لو نبحث عن all themes أو my appreciation، الشيء اللي احنا سوينا له appreciate، وممكن نسوي على most used. ومن هنا في all، ونقدر نقول المنث. فلو محتار على الألوان اللي تبغى تستخدمها، ممكن من هنا تجي وتدور مجموعة من الألوان متناسقة مع بعض وتستخدمها. ومن هذه الثري دوتس لو ضغطت عليها تقدر تسوي edit this theme، بحيث انك تسوي له edit لو تبغى تغير شيء من هذه الألوان. وممكن تضيفها للفيفوريت، وممكن تضيفها للسواتشز بحيث انها تنضاف لك هنا مباشرة. يعني لو جينا واخترنا مثلا هذا وضغطنا على add to swatches بتنضاف عندي هنا. فهذه مجموعة من الألوان. ومن هنا زي ما قلنا نقدر نختار all ومنث وويك. أما القائمة الأخيرة هي my themes، هي الثيمز اللي احنا أضفناها أو اشتغلنا عليها قبل كذا. أما هذا الاكستنشن أيضا مخصصة للألوان، لكن بتختلف عن وظيفة الأدوبي كولر ثيم. نضيفها من نفس المكان، اسمها هي باليتيتر. نروح من ويندوز واكستنشن ونضغط عليها. من هذا الاكستنشن نجي هنا ونضغط على علامة الصورة أو ايكون الإيمج، وبعدها نروح لنيو باليت، وبعدها نختار الصورة اللي نبغاها من هنا ونضغط على أوكي. بعدها بيفتح لنا من هنا الصورة بتكون موجودة عندي. نضغط على أي لون بحيث إنه يضيف لي إياه في الألوان من هنا، أو ممكن إننا لو رحنا للكلر وبعدها جينا وضغطنا على أي لون بيطلع الكلر كود لهذا اللون. ولو جينا وضغطنا على هذه الايكون بتطلع لنا الالوان اللي مستخدمه في الصوره، ونضغط على الماينس والبلس بحيث انه يجيب لي الوان اكثر او الوان اقل يستقطبها من هذه الصوره. ولو نبغى نضيف كل هذه الالوان للسواتشز نضغط على هذه الايكون. فلو رحنا للسواتشز انضافت كل الالوان اللي موجوده في الصوره لهذه السواتشز. وممكن يجيب لي تدرجات ألوان الصورة. لو رحنا وضغطنا على الآيكون من هنا على الصورة وبعدها ضغطنا على هذا الاختيار Generate Gradient Map بيفتح لنا إياها بهذه الطريقة. بنشوف من هنا إنه جاب لي Gradient Map لهذه الصورة. فبكذا نقدر نجيب تدرجات ألوان الصور بكل سهولة باستخدام هذا الإكستنشن. أما آخر إكستنشن حابة أشاركها معاكم اليوم اسمها كوميك كيت، وبنستخدمها علشان نضيف باترن أو أنماط مختلفة للباك جراوند. نروح نضيف نيو لاير. بعدها هذا الإكستنشن بتختلف عن باقي الإكستنشنز، ما راح نوصل لها من قائمة ويندوز وإكستنشنز وتكون عندنا هنا، لا بتكون جزء من قائمة الفل. فنضغط على شيفت وF5 على الكيبورد، أو إنه نروح من قائمة إديت ونختار فل. بعدها بتكون عندنا هنا نختار باترن ونحط صح على كلمة سكريبت، ونجي من هنا ونختار على هذا الاكستنشن ونضغط على اوكي.
هنا بيكون عندنا مجموعة كبيرة من الاختيارات. من هنا من الكاستم إما أننا نروح للديفولت عشان يرجعنا من البداية، ونقدر نسوي سيف لأي بريسات نسويها، وممكن نسوي لها بعد كذا لود. فهنا عندنا مجموعة من الاختيارات في البيسك، وعندنا مجموعة من الاختيارات في الأدفانس. ممكن من هنا نغير اللون لو حبينا يكون أي لون ثاني. بعدها مثلا نضغط على أوكي لما نختار اللون اللي نبغاه، ومن هنا نقدر نغير الأشكال. في دوائر، في مثلا نجوم، في أشكال كروس، فتختار الشكل اللي تبغاه. في لاينز، اللاينز بتختلف لما تروح تغير السكيل في البيسك، بس ممكن نختار سكويرز. وبعدها في البيسك يكون عندنا باترن سكيل 1 و 2، فممكن تكبر واحد وتصغر الثاني أو العكس. وبعدها هنا للإنش كم تبغى تكون عدد هذا الباترن، ممكن أقل ممكن أكثر. بتشوف أنت النتيجة عندك هنا، وبتختار إذا تبغى تسوي لها روتيت ولا لا. بتختلف بالأشكال، يعني لو كانت الدائرة ممكن ما تفرق كثير، بس باقي الأشكال بتفرق. ممكن نروح نغير الشكل عشان نشوف. هنا مثلا أشكال قلوب. بعدها من هنا ممكن نكبر السكيل الواحد منهم. وهنا لو نبغاها تكون راندم، الباترن يكون راندم أو السايز يكون راندم، يعني يكون عندنا كبير وصغير. بعد كذا لما تخلص بس اضغط على أوكي. والكوميك كيت كان آخر اكستنشن لهذا الفيديو. كالعادة تركت لك أسماء وروابط تحميل كل هذه الاكستنشنز في الوصف، وأيضا نزلت بوست على انستغرام في أسماء هذه الملحقات والفائدة منها بإيجاز، لو تحب تحفظها عندك أو تشاركها مع أصدقائك. لو تعرف أي إضافات ثانية للفوتوشوب وتنصح فيها، يا ريت لو تكتب لنا أسماءها في التعليقات علشان الكل يستفيد، وممكن تذكر لنا الفائدة منها باختصار. ولو كنت بتتابع لهذه اللحظة، أحب أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة، وأقدر دعمك لو ضغطت على زر اللايك. ولو لسه ما اشتركت في القناة، بنزل فيديو جديد كل أسبوع عن التصميم واستخدام برامج التصميم 3D وال 2D. فلو تهمك هذه المواضيع لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك تنبيه لما ينزل فيديو جديد. وأخيرا لو عندك أي سؤال أو استفسار، اكتب لي في التعليقات أو تواصل معاي من خلال مواقع التواصل الاجتماعي. أترككم أنا هنا في أمان الله.